ال zoo تاع وهران جاهم un fax، fax جاهم من الجزائر. واش يقول ذاك الفاكس؟ قال لهم باللي راه جايه une délégation lundi يفيزيتيو ال zoo، حديقه الحيوانات. وجاهم الفاكس بالسبت، donc عندهم c'est dimanche. Mais وين راه الحيوانات؟ ما كانش. قعدوا يشوفوا كيفاش يدبروا quelque حيوان باش زعما يكوفريو. جابوا كلب وداروا له السيشوار وقالوا للكلب، قالوا له اسمع، انت ديب، attention تنبح نهار الاثنين، تنبح الاثنين تندبح، attention. قالوا نهار الاثنين سوا وكتر من هذه كتر. زادوا جابوا dinde وقلعوا له الريش الرقبه نتاعو، قال له انت vautour، انت نهار الاثنين تاكل القناين normal، attention قلنا بلوك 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 بلوك. جابوا حمار وداوه عند ال taulier وبنتروه ردوه zèbre. ما دخلوه la cage، قالوا له اسمع، انت راك عاد ما نشفتش، attention ترقد تفصي كلش، اقعد هكذا حتى. Mais بقاو لهم les animaux féroces، الحيوانات المفترسه، من غادي يجيبوها؟ جا واحد قال لهم انا عندي جلده نتاع قرد، الى يبغي يلبسها كانش واحد ويلعب قرد بين ما تفوت la délégation. وهنا حبست. اشنو هو؟ خالص، اللي يلعب قرد راه خالص. عبر ال directeur سمين ما تبلعتش، عبر ال sous-directeur طويل ما جاتوش، عبر عمي احمد العساس. عمي احمد العساس مداك sous-alimenté، يداه شوي طوال وعوج. منين لبسه؟ قالوا له يا عمي احمد، قالوا له نجيبوا قرد يدخل فيه الشك وانت لا. قال له شوف عمي احمد، ها ما هاد الدراهم شدهم، 2 millions، وبات هاد الليله هنا وبات دير كي القروده باش ما تتلفش. عمي احمد قال لهم الا كان تعطيوني 2 millions كل ليله، قال لهم انا راني قرد، كان لا نخرج من هاد la cage. نهار الاثنين جات la délégation، فاتوا على الديب، ما ديب ما كلب. قال لهم c'est quoi ça؟ قال لهم هاد la race هادي قليله قليله وقله بزاف، كاين غير ثلاثه في الامريكان وحنا رانا مقاردين هذا. زادوا فاتوا على ال dinde، جاو عند الحمار، الريحه د البنتوره synthétique، كان نقول لك عاد ما نشفش الحمار. فاتوا على عمي احمد، mais عمي احمد راه في جلده نتاع قرد، شاد هكذا ويدير لهم. Mais زادوا فاتوا شافوا سبع، سبع هذاك شافوه جيعان. داك الناس قالوا لهم سمعوا، ما راكمش متهلين في هاد الحيوانات بتاتا، دام surtout هاد السبع، هاد السبع déjà راه جيعان، بالك عنده 8 ايام ما كلاش. قالوا لهم انا tous les jours هذا عنده 14 كيلو تاع اللحم، déjà avant ما تجيو نتوما درنا عطينا له 14 كيلو، رد منها 2 كيلو. سما قال لهم باغيين تقولوا لنا باللي السبع راه شبعان؟ قال لهم واه. قال لهم باش تبريفيو لي باللي السبع راه شبعان، خرجوا السبع من la cage. علاش؟ قال لهم parce que السبع كي يشبع il attaque personne. ايوا خرجوا السبع وديروه في la cage مع القرد. القرد عمي احمد، عمي احمد دار لهم سما هبلتو. عاودوا ما شاف فيهم هكذا، هما راه يحلوا في الباب نتاع السبع. عمي احمد دار لهم. حلوا الباب هكذا، حلوا نتاع القرد، دخلوا السبع. عمي احمد جبد للتالي هكذا، شد يدو ويرعش عمي احمد، ربي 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 ربي، شوفها والسبع يديرها. عمي احمد، عمي احمد شاف باللي راه ميت، قال نحل والديها هاد السلسله ونفرش اللعب، انا ميت وهما يباصين. عمي احمد شاف روحه باللي غادي يموت، بدا يشهد. قال لهم انا نشوفوا القرد راه يشهد. قال لهم مسلم مسلم، هذاك مسلم. زاد السبع قرب للقرد وديرها. السبع منين قرب له. مليح القرد. حتى السبع قال له غير ما تخافش عمي احمد، انا عبد الرحمن بالكوزينه.